هاد اللقطة هادي خصها تبقى مسجله، الله يرضي عليك. ايوا الناس اللي توحشت المدينة فنيدق، ها هي اختي ما شاء الله. هذه بحال هاد القبايل اللي شفتوها. صافي، ها شوف. شكرا مرات خويا الغزالة. ما خسرناش، تبارك الله عليك يا ويا نايله. شنو هاد الروينه؟ سمعت علاش شديته؟ شديتو من هنا في الشرجم، طلع ياكل من هنايا، وبقيت كنفتح الشرجم بشوية بشوية بشويه، وبغا يفلت لي. شو والله الا شديتو من هاد الصبية. وي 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 وي، وعلاش مسكين؟ شنو دار لك؟ هاد الزغبي. شنو عمل لك؟ كيبات على برا. يدخل لي شي البراكه. اللي خلق هو طايش. دابا بدا كيجي راسو لعندي من هنايا وكيدابز لي مع الفرارج اخرين، كيعطي الفرارج اخرين ساحقة. دابا هذا خصو الرباط. خصو سلا، ماشي خصو الرباط، هذا خصو سلا. صافي سالينا، اللي قال هذاك الرباط سالا، هذا سالا، صافي الرباط سالا. مسكين. يلاه هو. خليه، باقي خصو شويه. صح. الله الا خليه، ما تعداش عليه. تا رمضان ولا؟ خليه. ها؟ هو ما تسميشي بالحق، خليه. هو زعما واجب زعما. لا لا، باقي خصو شويه، على وجهي. على قبل. على قبلي غير طلق له. صح. الله الا باقي خصو شويه. هو زعما. خصو تيتلحم شوية بعدا تجبر ما تاكل فيه. والله اذا فريخ كيكون عازري شاف. ها طلق له مسكين. ها؟ طلق له. نقولوا. طلق له. على حسابك. على حسابك. والله الا يا الاخوان حلف حتى يدوز عليه. يعني وانا حالف عليها. والله. وتشوف بقى مأدب يا الحبيبة. شتي؟ وصافي قلنا لك هرب، سير بحالك. شحال وانا حالف عليه، كنقول له غادي يشبرك ما غادي يزقلكش، هما كيبات لي شي في براكه باش ما كنشبروش. انت كيبات لي في شي جار فوق ما كنقبطوش، بالنهار كيقيل هنايا. وبالليل صافي. وبالليل كيمشي كيبات في التيسع، كيطلع لي من راس الشجرة وكيقول لي طلع. ماشي موراك. مشكل، ماشي ودابا مشكل. جاب يدو. يلا. يلا سير بحالك. خليه صافي، غير خليه. خليه. صافي يولف دابا. والله ما تقبطوا برا. كيكونوا حراجين. شو دابا تايق شي فراسو واش مرخوف ولا شفتي؟ تايق شي كان يلا فراسو. بسلامة عليك وليدي، سير. سير الله يعرضك السلامة. شنو يعمل عليا؟ معليش. يا لالا ويا لالا ويا لالا، جبرتيني غنصايب واحد الطاجين ديال الحوت. عاجبني الواش. ياك. اليوم خليتها هي الطيب الحوت. تعلمت الاخوان. هاي. سلام لا كلام، كيف نتوما؟ بخير، صحة مزيان، احوال طيبة. كاين شي نطاش؟ نطاش؟ اسكت اسكت. كاين شي نشاط؟ نطاش. نطاش. المهم اليوم كيما زريا طيبنا الحوت، انا مهلوك شي شوية وفيا النعاس، قلت لها غير تكلف المدام وصافي. حتى انتينا عندك ديك الصبيعات غزله الصلاة على النبي. ياك. يلا خذ راحتك، ديري لنا شي شهويه انتينا. ها. تبارك الصلاة على الله. النبي، شوف شتي الصلاة على النبي. شفتو؟ هذه فيها شي جميلة غزاله. ان شاء الله ان شاء الله. صافي. عاوتاني هادو غير جبناهم، غير عدلتهم دابا، هاد ما ناكلوهمش، تقولوا هادو مش عاطين على الحوت، هادو حتى الغد ان شاء الله. ان شاء الله. طريين. زين. صافي هنايا وجدت يا ويا، وجدت ما المسائل. تشربش السودانية، الليمون، الفلفل الاحمر. ضروري. المهم البطاطا. حق البطاطا ضروري، محمد كيعجبو بطاط. هي الصراحة يا ناكلوه بالطينيدور ولا؟ هي الصراحة ديك الحوتة ماشي هذيك البطاطا. بالحق كتطلق واحد اللذة. طيب خصك تزيد البصلة زايدة هذه. عملت لها بصلة في القاع، نزيد لها بصلة من فوق. باش كتعاسل على خاطرها، وديك البطاطا كطيب على خاطرها. كتجي واعرة. واجي تاكل ديك الساعة. يلا شد. السلام عليكم حبايب ديالي، مزيانين بخير، نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. يا الحبيب اليوم غادي نعدل معكم هاد الحوته هادي، ها هي تبارك الله ما شاء الله. شو هي الصراحة كنت ناوية نعمرها، شوفوا هي كنت ناوية نعمرها بالحق. صافي عكست معمرها، خصها غير بالبصيله وداكشي. مع محمد قالت شاهاها بالبطاطا، قلت له صافي ماشي مشكل، غادي نعدلوها غير هكذا وصافي. نحيدوا لها الزنينيطه هادي، بسم الله. هكذا هنايا. بلاتي نشوف لك، بلاتي اختي مزال. يا تبارك الله. سلام يا سلام، غزاله. بحال ولات. صافي هنايا ساهله ماهله الاخوان. دابا واش كتعلموا الطيب زعما؟ قول لهم عن طيب وصافي. لا انا عن طيب، انا غير متتبعين ديالك يقولوا واش مزرق كتشارك معنا ديك الحاجة هيدا، كتعجبنا الحاجات ديالك. انا مع الناس اللي تتحبني يا وياو. كاينه. ايوا وياو كاينين الناس كاينه. بحال ديك النهارات جات وحده قالت لي وعياقتي اختي بديك فلان ديما كتشاركوا معانا، زعما شكون اللي ما كيعرفش يعمل فلان. جات اخرى جاوبتها قالت لها اختي انا ما كنعرفش، شكرا اختي فاطمة الزهراء اللي كتحط زعما نزلتيه لنا. كاين الناس كتعرف والناس ما كتعرفش، اللي كتعرف عين شافت وعين ما شافت، والناس اللي ما كتعرفش الحمد لله حنا كنستافدوا من الناس والناس كيستافدوا منا عادي اختي. شنو تما؟ المهم، هذا السحتر. السحتر زعتره. يجي مع الحوت كبير واعر. الزعتره الهريسه. ضروري. الهريسه باش كتجي حريوره. باش كتجي بطاطا حارة. كتجي واعرة. ما تكثرش معنا العيال. اصلا سقابت ما يا شله بالماء هذه. هنايا الصوجه انا ما مولفاش كنطيب الصوجه بحق بما انه الحوت وداك الشيء. الصوجه الحوت كيطلب بركة. شوية د الصوجه. صافي. هنايا عندنا بما انه الحوت كبير هذا غنقدروا نعملوا حتى العطريه اخرى، ما نكتفيوش غير بالكيمون، فهمتوا؟ غنعملوا شوية ديال البزار ما نكثروش حيت مطحون على اليد. صافي غادي نحتاج كمون والمقادير عينكم ميزانكم، معلقه صغيرة وصافي، فهمتوا؟ انا غنشرملها من داخل غنعملوا التحميره ها هي صافي. هادشي اللي غادي نعمل. عندي هنايا لي قامه ديال الحوت ضروري من هذا نعملوا داكشي باش يجينا واعر ماشي هادي مع هاد الشتوية وهاد البرودة يا سلام كتجي واعرة. هادي عندي لي قامه ديال الحوت صافي. هادشي اللي كاين اختي. دابا غادي نعمل شوية ديال الماء ها هي، وغادي نعمل حتى الزيت. اي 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 صافي نعملو شوية الزيت، الزيت البيضاء والزيت البلدية. ايوا دابا اختي غادي نعليو على يدنا هيدا وغادي نخلطو هيدا. بغيتي تعمل واحد شوية الزعفران نعملو، ما بغيتيش ما تعملش. الملح نسيتو. الراجل نقول لك الملح. الراجل فكر معايا الله يهديك، فكر معايا. لا لا مزيان هيدا مزيان. اي واحد كيسافر الكوزينة، اي واحد كيسافر الكوزينة عادي. ملي تجي طيبو نسالو البوطه ما تشعلالوش، خليها على البوطه هذه. بسم الله. هاي صافي ساهله يا هيدا. شوف الطاجين الا بغيتي يجيك واعر هي اعمل له المسائل ديالو كاملة، تشرملو، فهمتوا؟ نعدلو في وسط منه هيدا، وغادي نعمل في وسط منه، نعمل لك في وسط منه الليمون. محمد ما عندوش مع الليمون، ما عنديش مع الليمون. طيب سبحان الله غير هيدا. ايوا هذا اختي مزيان صافي بسم الله. وهاد البطاطا ملي كتشرمل عرفتوا كيفاش كتجي الاخوان؟ يا سلام ياك عرفتوا. صافي هنايا هاد البصيله هادي وجدتها هيدا، ونسيم هاد العطريه طلعت هنايا الليمون اختي. داكشي غير هيدا دغيا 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 كتوجد كلشي ومن بعد ما عندناش الفلفل الخضار. ما جبرتش يا محمد. ولا جبتهم من السوق بصح. لا ما جبتيش، جبتي قرعه. والله الا جبت الفلفل الخضار صح. هانا على ال design، هانا تيشهي، هانا تيشهي. عجبني الطاجين ديال الخضرة الصراحة، كيجي واعر وبزاف. الله على النبي عليك. شوف والله الا كيجي واعر. مشي نطاس الدولة ديال يماك خليها مسكينه. وهاد التشرميله اللي كتشدنا هاي كتعمل لها هيدا، كنعرتلوها على هاد الخضروات. شتي الله يعطيك الصحة وخلاص. صح بنين تشهيتو واخا باقي خضر ياك، قولوا الحق شهيتو. دابا عرفتو. دابا غنخليه وغادي نهبط، غادي نمشي نديرو الصوالح ديالنا. هذا حتى الليل صافي، هذا حتى الليل هذا صافي تنصليو العشاء. قال لك اللي وجد غدا هنا عشاء، اللي وفر غدا هنا عشاء ربي غناه. ايوا صافي. الله يعطيك الصحة. الصحة والراحة. قولوا لي كيفاش وإلا دابا هيدا ما يشهيكش، وسامحوا لي الا شهيتكم. كيجي واعر ما شاء الله. صافي دابا غادي نخليوه هنايا، خليه يتشرمل على خاطر تدخل فيه ديك ليقامه. كتدخل ديك ليقامه فيه على خاطر خاطرو. صافي يلا بصحتنا وبصحتكم. يلا معنا الحانوت دابا. ايوا اختي عملت الدرع على راسي وخارجه. واحد الجو الصراحة هو الجو غير الدار ماشي ديال الخروج بالحق. الظروف احكام كما كنقولوا. الحمد لله غادي نهبطوا واحد العزيزة للمحل. عاود الناس كتجينا عندنا وكتسقسي علينا، كنقول لكم دائما الله يكبر بكم كما دائما كتكبروا بينا. حتى شي حاجة ما كتجي سهلة الاخوان، حتى شي حاجه. ودابا عملنا لكم واحد promotion اللي مزيون وكيحمق ان شاء الله يا ربي. المهم من مورا هذا الفيديو غادي تشوفوا الفيديو ال promotion اللي عامله لكم ان شاء الله. سبقت نازل الانستغرام في خبر وكل شيء، واللي ما نتبعنيش في انستغرام استنى اختي تنزل لكم الفيديو صافي ان شاء الله يا ربي. يلا خليكم مع هذا الفيديو. شوفوا على جو، شوفوا على سما تبارك الله، جو شكال كيحمق ما شاء الله. شوفوا السما كيف عامله ما شاء الله. ها حنان ايوا الناس اللي توحشت المدينة الفنيدق، ها هي اختي جبرتو اللي جيت لهنايا. شوفوا ما شاء الله على منظر. جبرتو اللي جيت غير لهنايا للبنكه، هوت مع حنان، ماشي هوت مع حنان، هبطت حنان في يدي تقضي شي غرض هنايا. ايوا صافي ها شوف. ها هي جات والله العروسة جات. السلام عليكم حبايب ديالنا، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخيرين هانيين؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا فاطمة الزهراء حاليا ما ينقصكم حتى شي خير. اش كتعملوا؟ اش كتعاودوا؟ كي ماشي مع شي برودة، حنا عندنا البرودة. من هي خوتي مع الفلوس، بلاتي نشري شي بسطام ديال خوتي. عندي كريسيواك اختي، بلاتي اختي بلاتي. ايوا هذا مكان حبيبي ديالي. فين غتمشي دابا؟ يا اختي دابا ماشي عند الوالدة. ياه ضروري. عرفت غنشري واحد الحاجة وفرحانه، وديك الساعة نوريها لكم عاد تشوفوها عندي. الله يفرحك. امين يا ربي، الله يفرح الله يفرح اي واحد يا ربي يا الحبيب. شوف الصراحة بيني وبينكم حنا الناس الا شرينا شي حاجة بسيطة كتفرحنا، وكاين الناس سبحان الله العظيم كتكون معصبة كتمشي تشري شي حاجة باش تفرح. فرح راسك. والله العظيم انا كنفرح انا بدي ملي كنكون معصبة خصني نشري، خصني نخسر الفلوس. ولا خصك تاكل برا. لا الماكلة كتشد لي الشهية. انا كنت معصبة sinon نقدر نشري نخسر الفلوس. انا ملي كنتعصب اخوتي المعدة ديالي كتفتح هكذا كتفتح لي شهية سبحان الله العظيم. ايوا سلك وصافي. شنو ما شريتي بصحتك، ما نقول لهم والو. الله يعطيك. لا اختي قول لهم انا شريت aspirateur كنستنى اختي تهبط لي من عند عصام. اختي يا عصام عامل واحد ال promotion خاطر. كنت زعما مرتي عامل لكم واحد ال promotion كيحمق. مشيت مع عنده شي طناجر واعرين، وحتى هو عامل لكم مسابقة كتشارك. الله يعطيك الصحة. باقي ما شتيهمش. جيت ديك النهار اختي في الليل قلت لكم مسمومة ما كتورينيش. لا لا انا كلشي انا الناس كيشوفوا. جابتهم بالليل، ما يعني هذا ما شاف هذا غير دابا مسكينه خارجه عيطت لي قلت لها نهود معاك. قلت لكم عاملكم الله يعطيك الصحة عامل واحد promotion مزيون. شريتي من عنده plancha او شريتي من عنده ال hachoir، اي حاجة شريتيها كتشارك في طنبوله. كتعمل النمرة ديالك والاسم ديالك. كقلتي لا تسجل لا شي طنبوله. لا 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 يمكن 100% يزمم الاسم ديالك. لا حيت هو طلق لبال. ما يا ما خاي عصام انا شريت من عندك ونسيت ما عملها لي نتينا. لا ضروري ضروري اي واحد تسخر من عنده غادي يعمل له الاسم ديالو والنمره. وان شاء الله يا ربي استغلوا هذه الفرصة، حيت هذه الفرصة هذه ما كتعوضش. ودابا ماجي رمضان تبارك الله على الوجه، يعني غتحتاجوا ال hachoir، غادي تحتاجوا اي حاجة غتكون غتحتاجها شريها دابا، وتقدر تكون من الرابحين اختي، وتربح الروبو ولا تربح plancha ولا تربح في فاير ولا اي حاجة. هذا جهدي عليكم. السلام عليكم اخوتي، تهلاو ليا براسكم. صافي دابا عاد جري عليا انا وصلتني مشيت قضيت الشغل ديالي. شكرا مرات خويا الغزالة. ما خسرناش الدنيا. لقيتي دابا هبطتيني غير انا كنت هو غير المحل. والله الا مسكينه مشكل كنت زعما هزيتك انا على طاري حشومه. الا ما فكتناش هذه وفكت العائلة ديالنا شنو نعملوا بها؟ والله الا صافي قولي مش عند لاله ياك. سلم عليها نستنى هذيك ديالي تهبط. عرفتوا فيا فرطوطه دابا. هيدا هيدا الصحة والراحة بصحتك. الصحة فاطمة الزهراء اختي. يلا حبايب ديالي السلام عليكم، خليكم مع فاطمة الزهراء. اخوان شو دابا انا دخلت في الديور تاعي وتفكرت شو الناس ملي كتجي تهبط في هذه العقبة كتخلع، كيقولوا هنايا غير الخلا. شوف هي عادي فهمتوا. هذا هو الموضع المحل ديالي. كندخلوا في الديور تاعي يعني اللي هي الريحانه صافي، ما كنمشيو لا هوك لا هوك، كندوروا هيدا نيشان على اليمين ديالنا. ها هو صافي. هذا يعني هي الطريق كتوري لك راسها، واش فهمتوا؟ صافي حتى كتوصل لباب الحانوت. هنايا كنلويو على الشمال عاود هايدا، المهم العكس د هايدا. ها غير زيد غير زيد. ها تعلمنا نسوقو صاحبي، تعلمنا نسوقو. تخلع ورجع وانا نقول له غير زيد. الله عيله. صافي هنايا الاخوان هذا هو المكان ديال الحانوت ديالنا، هو هذا، هذه هي الحانوت ديالي. احنا وصلنا، شفتوا يعني عندك فين تباركي هنايا التركية، هنا كلشي. لاباس بخير الحمد لله، برافو. هاد اللقطة هادي خصها تبقى مسجله، الله يرضي عليك. شوف الله يرضي عليك هاد اللقطة، ها ياك. شوفوا الاخوان مع الدخلة جبرتني ساليته. ما شاء الله، والله الا مع الدخلة الشلاضه الخضراوات كاملة فروته. مهم الجعده الصحة والراحة يا والتفاح والتفاح سلطة فرويه. اي والله سلطة فرويه. اي والله يعطيك الصحة نيشان. وطلع قبل مني الاخوان وانا بقيت في المحل ديالي. يلا هالسياويه وارانا نشوفوه. ما شاء الله. هذه الحالة قبايل اللي شفتوه. كولا ما كان الاخوان، كولا ما عرفت ولا نسمه ضربتني الباب. ها هذا مع هذا بحال في المطعم دابا ولا. تبارك الله عليك يا ويا نايله. ايوا صافي هكذا دوزنا النهار ديالنا. وهذا شفتي دخلنا وخرجنا وجرينا وضحكنا ولعبنا ودابا رجعنا ديالنا. شي هيدا خصكم تكونوا. الله العظيم الخير في المساعدة، الخير في المساعدة الاخوان. الله يلا دابا محمد انا مصرني كيقرقرو، خصني جهاد له. اجي من ديك الساعة اللي عيطت عاد باقي ما طاب. زيت له يا زيت شوية الماء. قلت لك قبيلة في الصباح قلت لك عطية البصله زايدة، قلت لي عمات والبصله ما كاينش فيها البصله زايدة. والله الا القاع كامل مفرش. ضمني ضمني هذا البصله، البصله زايدة، البصله باش كيتم غير على البصله يعني هذا الماء باش معسل. دابا انا زيدت له الماء. يا ماشي مشكل. يلا صحتنا. يلا نمشيو نناو. يلا يلا.